السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شادي هشام من قناة Everybody English، والنهاردة إن شاء الله مكملين مع بعض قصة Great Expectations، القصة المقررة على الصف السادس الابتدائي من منهج الإنجليش زون. والنهاردة بإذن الله هناخد مع بعض Chapter 4. طيب، زي ما متعودين كل فيديو أو للي مش متابعنا أول مرة يتفرج علينا، بنعمل كل مرة الكلمات الخاصة بالشابتر الأول Chapter 4 Vocabulary. بعد كده بنشوف النص بنقراه مع بعض وبنشرحه بالتفصيل. بعد كده بنروح نعمل أسئلة وإجابة على الفصل، بحيث يبقى كده كله اتذاكر ومش محتاجين فيه أي حاجة تاني. نروح على طول للكلمات. أول حاجة عندنا غامض mysterious، ملفوف wrapped، غريب strange، يقلب stir، ضيوف guests، يصفع slap، عراك أو خناقة يعني fight، كرسي بعجل wheelchair، يوشوش whisper، محرج embarrassed، آسف هي محرج embarrassed. لو عايز أخليها حاجة محرجة بكسر الر محرج تبقى embarrassing، إنما محرج بفتح الر embarrassed. الناحية التانية من الجدول عندي يسخر من laugh at. بعد كده عندنا يحتفل celebrate. وآخر كلمة معايا في فندق صغير هي in، بننطقها زي حرف الجر بالظبط، بس هما 2 ان بدل ان واحدة. طيب نروح مع بعض بقى نقرأ على طول chapter 4 text، لأنه هو مهم جدا جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. On my way home after school in the next afternoon, I stopped at the public house to collect Joe. يعني بيقول ايه؟ طبعا هنا اللي بيتكلم بيب اللي هو راوي القصة بتاعتنا. بيقول ايه؟ وانا راجع بقى للبيت كده من المدرسة بعد ما خلصت في بعد الظهر كده من اليوم التاني، كنت رايح على ايه البابليك هاوس اللي هو زي ايه الدار العامة كده، يعني عشان خاطر ايه اقابل جو ونروح مع بعض. بيكمل Joe was sitting with a mysterious man at the bar. يعني جو كان قاعد مع ايه mysterious man at the bar، كان قاعد مع راجل غامض كده في البار بتاع البابليك هاوس ده. The man bought a drink for Joe and himself and gave me a coin wrapped in paper. يعني هو بيقول ايه الراجل ده بقى جاب يعني مشروب ليه هو وجو، وادى كده لبيب يعني عملة كده ملفوفة في ايه في ورقة. Suddenly بيتكلم بقى هنا طبعا بيب وبيقول I suddenly noticed something strange. انا لاحظت بقى فجأة كده حاجة غريبة، وابتدي بقى حاطط نقطتين وهيشرح لنا ايه هي. I saw the stranger stirred his drink with one of the tools I had stolen for the criminal in the graveyard. يعني هو هنا بيقول فجأة كده لاحظت ان الراجل الغريب ده بيقلب المشروب بتاعه بأداة من الأدوات اللي أنا كنت سرقتها للمجرم اللي كان في المقابر. I was reminded of my crime and I felt guilty. طبعا الموقف ده ذكرني بالجريمة بتاعتي وحسيت ان انا مذنب. بعد كده بيكمل وبيقول When I arrived home I noticed that the paper wrapped around the coin was really a 1 pound note. يعني ايه بقى لما راح البيت كده بعد ما وصل لقى ان الورقة اللي كانت ملفوفة حوالين الكوين دي لقى ان هو جنيه بحاله. طبعا المقصود هنا اللي هو الجنيه الاسترليني، يعني ان هم طبعا ايه في انجلترا. طيب بيكمل بعد كده بيقول I was shocked at that a stranger had given me so much money. يعني بيقول انا كنت مصدوم ان راجل غريب هيديني كل الفلوس دي. بينه وبين نفسه يعني طب ليه. بيكمل I next returned to Miss Havisham's on her birthday. طيب يعني بيقول ايه بعد كده رجعت بقى ايه اروح لمس هافشم تاني. مس هافشمز الابوستروفي اس دي طبعا مقصود بيها مس هافشمز مانشن اللي هو القصر بتاعها
في يوم عيد ميلادها on her birthday. I was taken to a room full of guests. طبعا ايه في حد خده كده لأوضة مليانة ايه ضيوف. I noticed that the clock on the wall had also stopped at 20 minutes to 9. ولاحظت برضو ان حتى الساعة اللي على الحيطة واقفة على الساعة 9 إلا تلت. بيكمل وبيقول when the guests left Miss Havisham watched me play cards with Estella. Estella was very mean to me and she slapped my face for no reason. يعني بيقول لما الضيوف بقى مشيوا مس هافشم قعدت تتفرج عليا انا واسلا واحنا بنلعب الكوتشينه. اسلا كانت سيئه جدا وسخيفه جدا معايا لدرجه ان هي ضربتني على وشي بالقلم من غير سبب for no reason. When we finished, Estella led me to the courtyard and then ran away. يعني بيقول ايه لما خلصنا بقى استلا ودتني لحد الساحة اللي بتاعت القصر كده وسابتني هناك الفناء بتاع القصر وجريت. فبيقول I didn't know what to do. ما كنتش عارف اعمل ايه. So I walked around the garden. اتمشيت شوية كده ايه حوالين الجنينة. Suddenly I was attacked by a young boy. وفجأة في حد اتهجم عليا كان ولد صغير. ونركز في الحتة دي قوي عشان هنعرف الولد الصغير ده ان شاء الله هيطلع مين على مدار الفصول لان هو شخصية مهمة. I knocked him to the ground and he ran away. طبعا ايه ضربوه وقعوا على الارض كده بعد كده الولد قام ايه جري قال لا ده مفيش فايدة بقى مش هعرف ايه اضربه يعني. Soon after that I found Estella. I didn't tell her about the fight. يقول ايه حبة بعدها كده بحبة يعني مش كتير حبة قريبين كده لقيت استلا وبس ما قلتلهاش على اللي حصل ولا حكيت لها على الخناقة خالص. فهنا بقى بيحصل حديث. Am I pretty? She asked. Very, I replied. Am I insulting? She continued. Very, I replied. طيب هنا هي بتسأله بتقول له هو أنا جميلة؟ قال لها جدا. تقول له طب هو أنا يعني بشتمك كتير أو أنا يعني بهزقك كتير؟ قال لها جدا. فأستلا smiled and led me to the gate. طبعا إيه ضحكت كده ابتسمت وراحت موصلة لحد البوابة. Once again I felt ashamed. ومرة كمان حسيت ان انا خجول جدا او يعني احرجت من الموقف يعني. When I next visited Miss Havisham, I thought I would be in a trouble for fighting the boy, but no one said anything. يعني قال ايه لما راح بقى يزور تاني مس هافشم كان بيقول انا شكلي كده هتحط في مشكلة كبيرة بسبب الخناقة اللي حصلت مع الولد ده. بس بعد كده لقى ان محدش اصلا جاب سيرة عن الموضوع نهائي. After that, I visited regularly and I used to push Miss Havisham around in a wheelchair. يعني بدأ بقى بعد كده خلاص ايه رجله خدت بقى على المكان وبدأ يروح كتير وكان كمان ايه بيزق مس هافشم كده على الكرسي ابو عجل ويتمشوا مع بعض. She was always dressed in her wedding dress. وكانت دايما لابسة الايه الفستان بتاع الفرح. We often spoke about my future. I hope she would give me some money. كنا غالبا كده بنتكلم عن مستقبلي وكنت دايما بتمنى ان هي ايه تديني فلوس. Sometimes Estella would walk with us and I sometimes heard her complaining about having to play with me. يعني كانت دايما او مش دايما اسف احيانا كده كانت استلا ساعات بتيجي تتمشى معانا واحيانا كنت انا بسمعها وهي بتشتكي انها لازم تلعب معايا مش مبسوطة يعني. I was so busy dreaming of money that I often didn't pay attention to things I heard. يعني بيقول انا كنت غرقان كده في احلامي مشغول جدا بالفلوس لدرجة ان انا ما كنتش اصلا بدي اي اهتمام للي انا بسمعه خالص ايا كان هو ايه.
But one day I thought I overheard Miss Havisham whisper to Estella's ear, "Well, you can break his heart." فبيقول ايه؟ ولكن كده في يوم انا فاكر ان انا سمعت كده مس هافشم بتوشوش استلا في ودنها وبتقول لها تمام خلاص تقدري تكسري قلبه. والكوتيشن ده مهم جدا على فكرة. I was told to bring Joe on my next visit. بلغوه بقى ان هو لازم يجيب جو معاه المرة اللي في الزيارة اللي بعديها. Although I loved Joe and he was very good to me, I was embarrassed to bring him to Miss Havisham. طبعا هنا برضو Miss Havisham's apostrophe s اللي هي القصر يعني because he was so poor. يعني ايه؟ بيقول بلغت طبعا ان انا اجيب جو معايا المرة اللي جاية، لكن انا على الرغم اني كنت بحب جو جدا وهو كان شخص كويس وطيب جدا معايا، بس انا كنت محرج بصراحة ان انا اخليه يروح هناك عشان هو فقير جدا. When we arrived, Joe was nervous that he could hardly speak. يعني لما وصلنا جو كان متنرفز جدا حتى ما كانش قادر يتكلم. Estella laughed at us. استلا بقى ايه سخرت منهم كده وقعدت تتريق عليهم. But Miss Havisham gave him اللي هو جو يعني 25 pounds so that he could pay for me to become a blacksmith. اديته 25 جنيه استرليني عشان خاطر يقدر يعلم بيب ويكبره كده ويخليه ايه حداد قد الدنيا يعني. طيب when we returned home Joe decided that we should celebrate our luck. لما وصلنا بقى البيت جو قرر ان احنا نحتفل بحظنا. طبعا 25 جنيه في الوقت ده كانوا يعني مبلغ ضخم جدا. We went to an inn but I was sad. رحنا كده فندق صغير عشان نحتفل بس انا كنت ايه حزين. I didn't want to be a blacksmith. I wanted to be a wealthy gentleman so Estella would stop looking down on me and like me. يعني ايه؟ يعني ولا انا اصلا ما كنتش عاوز ابقى حداد، انا كنت عاوز ابقى راجل جنتلمان كده غني قوي واخلي بقى استلا تبطل تبصلي بصات الاحتكار بتاعتها دي وتحبني او تعجب بيا. والحتة دي كده بنختم بيها chapter 4. احداثه مهمة جدا جدا جدا، بكرر لازم نقراه كويس مرة واتنين لان هو وشابتر 3 الشابتر اللي فات مهمين في احداثهم ويعرفونا ايه اللي هيحصل. طيب نروح دلوقتي لchapter 4 questions and answers. وزي ما متعودين اول سؤال عندنا بيبقى complete the following اكمل التالي. Pip stopped at the public house to راح فين يعني وقف ليه بقى عند الدار العامة كده فاكرين؟ to ايه؟ to collect Joe عشان ايه؟ يقابل جو ويمشوا. طيب السؤال رقم 2 Joe was sitting at the bar with جو كان قاعد مع مين بقى في البار؟ ها؟ ايوه was with a mysterious man. كان قاعد مع مين؟ مع راجل غامض كده يعني مجهول الهوية. 3 Pip was reminded of his crime نقط. بيب افتكر جريمته امتى بقى؟ when he noticed the man stirring his drink with one of the tools he had stolen. يعني ايه؟ لما شاف الراجل بيقلب الكوباية بتاعته بتاعت المشروب بواحدة من الأدوات اللي كان هو سرقها. he apostrophe d اللي هي he had stolen. طيب سؤال رقم 4 بيقول ايه بقى؟ Pip visited آسف هي مفروض visited مش visitor. Pip visited Miss Havisham on زارها امتى بقى؟ her birthday صح كده، زارها في يوم عيد ميلادها. تمام. رقم 5 the clock on the wall فاكرين بقى كان مالها؟ ايوه سامع حد بيقول كانت واقفة على الساعة 9 الا تلت. تمام. in English بقى had also stopped at 20 to 9. اوكي سؤال رقم 6 Estella slapped Pip's face for ضربته على وشه ليه بقى؟ for a no reason من غير سبب هو كده.
طبعا هي أسئلة شخصية يعني رخمة جدا، وهنكتشف ده على مدار القصة يعني. Pip used to كان متعود يعمل ايه بقى Pip؟ أيوة used to visit Miss Havisham and push her around in a wheelchair. السؤال رقم 8. Pip was embarrassed. ليه كان محرج؟ أيوة to bring Joe to Miss Havisham because he was very poor. تمام كده. طيب السؤال رقم 9. Miss Havisham gave Joe 25 pounds نقط. يعني هو عايز يقول لنا ليه يعني؟ طبعا so that he could pay for Pip to become a blacksmith. ونخلي بالنا من الأسئلة اللي من الشكل ده، لأن في الامتحان الطلبة بيقول طب أنا هحط إيه في النقط، يعني هم إيه المقصود؟ هنا بقى فايدة قراية النص، هو هنا بيشيل لك حتة من النص من غير حتى ما يقول لك هو عايز إيه، فأنت عشان فاهم بتحط الإجابة على طول. عشان كده أنا بقرأ النص معاكم واحدة واحدة وبنترجمه حتة حتة. آخر سؤال عندي في الكومبليت. Pip wanted to be نقط so نقط. كان عايز يبقى إيه بقى عشان إيه؟ A wealthy gentleman so Estella would stop looking down on him and like him. زي ما قلنا كده، دي كانت آخر حتة في الشابتر عندنا. يبقى احنا كده عندنا 10 أسئلة complete. نروح دلوقتي للنوع التاني من الأسئلة، وهو read the following quotations and then answer the questions. Well, you can break his heart. فاكرين مين اللي قالت كده؟ Who said this to whom? طب what does his refer to? his دي عايدة على مين أو بتشير إلى مين؟ و how did the referred person know that? إزاي بقى الشخص المشار ليه ده عارف أصلا اللي هم قالوه؟ شوف بقى كده الإجابات. طبعا اللي قالت كده Miss Havisham لمين؟ to Estella. وكانوا بيتكلموا عن مين؟ his دي كانت إيه؟ it refers to مين؟ to Pip. وهو عارف إزاي؟ إن هو he overheard Miss Havisham's whisper to Estella's ear one day. سمع كده وشوشة Miss Havisham في مرة لودن أستلا، يعني وهما بيتمشوا مع بعض كده. اوكي. الكوتيشن التانية I didn't want to be a blacksmith. أنا ما كنتش عاوز أبقى blacksmith. مين اللي قال كده؟ Who said this؟ أيوة في حد جاوب، برافو. طب why didn't the speaker want that؟ ليه ما كانش عاوز كده؟ طب how much was given to Joe to pay for the speaker to become a blacksmith؟ جو كان خد قد ايه عشان خاطر يخلي الشخص اللي بيتكلم ده blacksmith؟ شوف كده الإجابات بقى. طبعا هو بيب اللي قال كده. وليه ما كانش عاوز يبقى blacksmith؟ because he wanted to be a wealthy gentleman a wealthy gentleman so Estella would stop looking down on him and like him. وعلى فكرة كلمة gentleman هي ليها نطقين، ممكن نقولها gentleman بالأمريكان قوي يعني، ممكن نقول gentleman عادي. طبعا المبلغ اللي هو خده كان 25 pounds 25 جنيه. طيب بكده نكون خلصنا chapter 4 بكل حاجة فيه. يا رب يكون كان مفيد بالنسبة لكم. وإن شاء الله المرة اللي جاية هننزل chapter 5، هيبقى إن شاء الله أقرب في المدة، لأن في ناس كتير طلبت إن احنا نسرع شوية في المدة. أنا بعتذر طبعا الفترة اللي فاتت كنت مشغول جدا، بس إن شاء الله بوعدكم إن الفترة اللي جاية دي مش هنقعد ما بين الفيديو التاني أسبوع ولا حاجة. chapter 5 إن شاء الله هينزل قريب جدا، فأتمنى إن انتوا تشيروا الفيديو مع زميلاتكم وزملائكم عشان يستفيدوا برضو اللي هما بياخدوا قصة Great Expectations. وأشوفكم إن شاء الله الفيديو اللي جاي مع chapter 5 و Great Expectations. باي باي.